قال الإمام المحدث الشيخ عبد الله الهرري رضي الله عنه: أوصيكم بالتزام حضور مجالس العلم، لأن سبب انتشار المجسمة والمشبهة ونفاة التوسل بين الناس الجهل بعلم الدين، وهذه المدارس العصرية لا تعلم علم الدين الضروري، والأهل لا يعلمون، فالولد يشب ويشيب وهو جاهل بعلم الدين، ثم يلتقي بهؤلاء المجسمة والمشبهة ونفاة التوسل فيسمع كلامهم فيتبعهم. فمن هنا يجب الاهتمام لعلم الدين. أنتم اهتموا لعلم الدين حتى تنفعوا أنفسكم وأولادكم وأهاليكم وجيرانكم. إن اهتممتم لعلم الدين تحفظون أنفسكم وأولادكم وأهليكم. وإياكم أن يحصل منكم فتور في علم الدين. لا يقل أحدكم: أنا أخذت حصة من علم الدين، فتفتر همته عن حضور مجالس العلم وتعليم الغير. هذا أفضل العمل اليوم، أفضل العمل للآخرة.